هسه الشغف ذولاك ياهم، ذولاك ياهم الشغف. يعني غير ينسحبون على مود تنحل المشكلة، بقوا بمكانهم متعمدين يأججون الوضع. وهاي الثوار قدامكم. هاي مشتري سوني والله ما هسه الشغف رموا دخانيه وطاحت على بيت من العوائل وتأذوا. شوف ذيك ياها، حرقوا بيت، حرقوا بيت للعوائل، وهسه اطفال، البيت بيه اطفال وبيه عوائل، وهسه اختنقت وطلعت من ورا الدخانيه. انت مسؤول عن هذا الشيء قائد الشرطة. هسه شوف هذا البيت رموا دخانيه. هاي قدامكم، قدامكم جاي يرمون مسيل الدموع، وذاك يا الحبوبه قدامكم، قريب على الحبوبه كلش، وهاي الثوار صامدين. ذيك يا السلفادورات ورتلات مدرعات، هاي كلها مدرعات. شوف قدامكم تقدموا ساحة الحبوبي، تقدموا هسه ساحة الحبوبي، مسافة 100 متر عن ساحة الحبوبي. احركن احركن بسرعة، راح يطبون، احركن راح يطبون.